Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors كما كتشوفوا معايا اليوم طابلو د لي ميتري. alors غنخدموا établissement de métri. كنصيحه اولى غنعطيها لكم، راه ما يمكنش نهائيا نخدموا شي اكسرسيس د لي ميتري وحنا ما ميتريزينش كيفاش كنحسبوا لي سورفاس ولي فوليوم. الوغ ضروري جدا اننا نعرفوا كيفاش نحسبوا لي سورفاس ديال الكاري، ديال الترابيز، تريانغل، ريكتانغل، سيركل، ونعرفوا حتى كيفاش كنحسبوا لي فوليوم ديال كوب، سيلاندر اكسيتيرا. هذه هي اول حاجه. ثاني حاجه خصنا نعرفوا كيفاش نتعاملوا مع طابلو د الميتري. راه باين هنا كنحطوا لي نيميرو ديال لي زوفراج، هنا ديزينياسيون دي زوفراج راه كيكونوا في لي كيسيون، كنحطوا له السميه ديال لوفراج اللي طلبوا منا، هنا لو نومبر ديالهم، هنا لا لونغور، هنا لا لارجور، هنا لا هوتور، هنا لي كونتيتي بوزيتيف، هنا لي كونتيتي نيجاتيف، وهنا لي يونيتي فوالا، وهنا لي كونتيتي بارسيول، وهنا لي كونتيتي توتال. ما كايناش شي حاجه صعيبه في طابلو د ليمتري. سينو راه لورغانيزاسيون ديال طابلو د ليمتري راه مهمه جدا في لي زيكزامان، حيت فوالا الا كان طابلو مقاد ومقاد راه المصحح راه كيتعامل مزيان. فوالا سينو اليوم غنخدم معكم واحد ليكسيرسيس ديال الريزيرفوار سيلاندر. غتلاحظوا بلي كنخدم معكم دي زيكسيرسيس بساط، حيت انا هكا الطريقه ديال الخدمه ديالي اي موديول كنبدا من السهل هاك وانا غادا باش يبان ليا الموديول سهل. فوالا سينو انا ديجا خدمت هاد ليكسيرسيس 2 ans افون. فوالا غنحاول غير نشرح لكم لي ريبونس لا فوالا لا كوريكسيون. اول حاجه المهم بلا ما تردوا البال لهاد البلاصه نخدموا هاد الريزيرفوار هذا. اول حاجه هي تيراسمون هي شحال غنحفروا. الا سمعنا تيراسمون خصنا ضروري نمشيو نقلبوا على التيران ناتوريل اللي هو هذا، حنا ضروري حيتاش باش نعرفوا لا هوتور. اوكي داكوغ. سيلاندر يعني خصنا نمشيو نقلبوا، الا سمعنا سيلاندر خصنا نمشيو نقلبوا على الغايون، يعني لا غولاسيون غتكون بي فوا ار او كاري فوا اش. داكوغ هي هذيك. هنا غتلاحظوا تقولوا لي لا راه بي كذا سميتو، راه هنا الا كان عندنا سيلاندر راه نحطوا بي فيما حطينا اما لا لارجور اما لا لونغور، و ار حتى هو كذلك. ولكن الا كان كاري ولا كوب راه كنعرفوا شنو هو لا لارجور وشنو هي لا لونغور. فوالا هنا حطيت بي، خصني الغايون هو هذا. نحسبوا هاد البارتي هادي ونقسموها على جوج، هذاك هو الغايون. لا هوتور من تيران ناتوريل لتحت اللي هي 5.12 و 12.29 متر كوب بيان سور، وكنحطوها في التوتال. فوالا كنحطوها في التوتال حيتاش دايرين واحد كون عطاونا هنا واحد ولا واحد جوج، راه هادو واحد جوج راه كيتسماو بارسيال، وفي الاخر راه كنجمعهم كيوليو توتال. جيسبر تكونوا فهمتوني. واحد الحاجه اخرى مهمه في الميتري هي نعرفوا لي زوفراج فين كاينين. بحال دابا هنا طلبوا مني الغاديي اون بيتون ارميك، وانا ما كنتش عارفه الغاديي فين كاين، راه القى مشكل نحسبه. الغاديي هو هذا اللي لونتو هنا بالصفر. بيان سور الغاديي هو اللي كيكون في التحت اون بيتون ارمي. تا هو سيلاندر، يعني شنو هو الحاجه اللي غتختلف على التيراسمون هي لا هوتور. هنا لا هوتور ديالو هو 0.10، هي هادي كيعطينا 0.20 متر كوب، كنحطو حتى هو في التوتال. فوالا جيسبر يكون كيبان لكم مزيان. هنا قالوا لنا لا ماسونغي هي هادي. راه نعرفوا حتى بلي زاشور غنعرفوا غنفهموا زعما شنو مطلوب منا وفين كاين شنو اللي غنحسب. هنا لا ماسون نستعملوا ديك الطريقه ديال نحسبوا ونحيدوا وننقصوا. فوالا دابا هذا هو السيلندر ديالنا. داكوغ هذا هو السيلندر ديالنا ياك. حنا مطلوب منا نحسبوا هاد البارتي هادي، ولكن حنا غنحسبوا كامل هاد الشيء بلوس هادشي اللي كاين في الداخل. ابري غنحيدوا هادشي اللي كاين في الداخل باش يشيط لينا هذا هاد لا ماسونغي هادي. شنو غنديروا نفس الطريقه باش حسبنا التيراسمون والغادي. هنا اللي غيختلف هو لا هوتور نبداو من فوق الغادي للفوق. داكوغ وداكشي اللي درت بي فوا 0.82
au carré fois la hauteur راه هي هذه من هنا للفوق داكوغ و كتخرج لينا لا كونتيتي هي 10.49 كنحطوها في البارسيال هنا راه نسيتها كنحطوها في البارسيال داكوغ من بعد غادي دوير غنحسبوا هادشي اللي كاين في الداخل غيكون مختلف غتكون مختلفه جوست الغايون داكوغ يعني الغايون راه يكون من هنا حيت حنا دابا لا ماسونري ديالنا الغايون لا لونغور لا لارجور ديالها باردون هو 28 سنتيمتر الوغ ها 28 سنتيمتر و 28 سنتيمتر ما غنحيدوهم وغنحسبوا جوست من هنا لهنا ونقسموه على جوج هذاك هو الغايون ديالنا واللي هو 0.52 ولا هوتور راه ما كتختارش هي 5.22 وكيبقى لينا 4.43 و غنديروا 4.43 وغنقصوا منها هنا نسيت ما نقصت اللي خرج لنا نحطوه هنا في التوتال داكوغ فوالا سينو غنجيو لوندوي هنا طلبوا منا لوندوي انتيريور كي غنحسبوا لوندوي هو غيكون داير على هنا كامل على الجوانب كاملين لتحت وغيكون كاين في هذا السيركل اللي كاين في التحت هنا فهمتوني جيسبر تكونوا فهمتوني غيكون داير على هنا كامل والسيركل اللي كاين في التحت داكوغ هاد شويه هذا هذا هو لوندوي انتيريور كي غنحسبوه غنقسموه على جوج غنقسمو زعما نديرو جوج الحوايج غنحسبوه هو الاول هذا نحاولوا نبقاو نكتبوا في الاشكال ديالنا باش نعرفوا شنو كنحسبوا اول حاجه غنحسبوها هو هذا كي غنديرو غنحسبوا البيريمتر هو هذا ونضربوه في لا هوتور راه الا حليناه غيكون بحال شي مستطيل بحال شي ريكتانغل لو ريكتانغل اللي هو لا لونغور لا لارجور باردون لا لونغور لا لونغور ديالنا هنا هي لا هوتور ولا لارجور هي البيريمتر ديال لو سيركل فهمتوني الوغ غنديرو 2 فوا بي périmètre ديال لو سيركل هو باين 2 فوا بي فوا الغايون اللي هو 2 بي فوا 0.52 قلنا غندخلو شويه ندخلو من هنا لهنا داكوغ من بعد غنحيدو ولا هوتور هي 5.22 وكيعطينا 17.06 داكوغ غنمشيو لهاد السيركل اللي كاين في التحت ما تنسوش باللي راه في سميتو في الاول راه هنا حسبناه راه كما ندخلوش في الحساب دابا يعني غنهزو متر غنقسمو على جوج غيعطينا 0.5 وغنديرو بي فوا 0.5 او كاري لا راه نحسبو هنا بالمتر كاري يعني غنحسبو لا سورفاس اللي هي وي او كاري هي هذيك فوالا الا بغيتو نصور لكم هاد الترافاي ولا هاد ليكزارسيس قولوها لي في التحت ابري با سويت راه نخدموا دي زوتر اكزارسيس من سال صعيب اي فوالا جيسبر تكونوا فهمتوا معايا اليوم اي ميرسي